لا تغضبي إن طال هجر الأصحاب، بالوصل أنت بادري، للود أنت فاسكبي، للود أنت فاسكبي. إن عاد وصل مرحبا، إن بات زهدا فاذهبي، يا نفس عذرا فاصفحي، يا نفس لا تغضبي، يا نفس لا تغضبي. خيرا لهم فلتذكري، عذرا لهم فلتصحبي، يا نفس عيبا تكبري، في كل عيب ترقبي، في كل عيب ترقبي. يا نفس عيبا تكبري، في كل عيب ترقبي. قد شاء ربي أنه ما كامل إلا النبي، ما كامل إلا النبي. وكان هادي الهاشمي رفقا مع الأغارب، ما بالك بالصاحب فلتسألي ثم عاتبي، فلتسألي ثم عاتبي. من بادر العتبى رجل، من أدبر العتبى صبي، كم عتبة أدنت صفا، كم غضبة لامت نبي، كم غضبة لامت نبي. يا نفس فخرا فاشهدي أن العتاب مذهبي، يا ربنا لا تخزني في الأهل والأقارب، في الأهل والأقارب. يا ربنا لا تخزني في الأهل والأقارب، واهدي إلهي خلتي، وارحم عبيدك واجتبي، وارحم عبيدك واجتبي.